السلام عليكم، ça va الاخوان؟ بخير، كنتمنى تكونوا في صحة جيدين. اغلب ديال ال clients كيستحقوا، ال client اللي كيبغي يصلح دارو وداكشي كيستحقوا يتكرفصوا ويتعذبوا، فهمتي، ويتلاقاو مع داك العربازه والبوعاره وداكشي. وانا نقول لكم علاش. والمسيره غاده في هادشي هذا، يعني اتجاه غادي في هادشي هذا بطبيعة الحال بالمشاركة ديال بزاف ديال الفاعلين بحال هاد العجب. مثلا الناس كتخدم عندهم، كيقول لك دير اللي بغيتي، كتقول لي لا سيدي ما نديرش اللي بغيت، فهمتي؟ كتقول لي لا سيدي، كتقول لي لا دير شي حاجة من عندك، كتقول له ودي ما نديرش شي حاجة من عندي. الزليج كي خاصك تختار ليا هاد الزليج، ياك؟ كيختارو، كيقول confirmer في واتساب، كتمشي كتلصقو ليه في دارو. العبار ديال اي حاجة كتختار ليه هنايا، كتعبر ليه العبار، مثلا كوزينه، حمام، اي عبار كتعبر ليه داكشي، كتقول ليه الفران هنا، ال plaque هنا، la machine هنا، هادي، كتمشي كتحط ليه داكشي. يعني بهاد الطريقة هادي هو كيقول لك دير اللي بغيتي. علاش؟ باش من بعد كيولي كيجي هو كتعجبو شويه، كيجي صاحبو كيقول ليه لا راه هادي خصها تكون هنا وهادي خصها تكون هنايا. كيعيط لداك السيد اللي هو دار معاه، اللي déjà قال ليه دير اللي بغيتي، كيقول ليه شوف راه قلت لك دير اللي بغيتي، ولكن راه داكشي ليا ماشي هو هذاك، هادي خصها تكون هنا وهادي خصها تكون هنا وهادي خصها تكون هنا. كيقول ليه لا سيدي، كيقول ليه ماشي مشكل نبدلوها. معلمين طبعهم كيصبروا، وكيبقى كيرون في داك، فهمتي، كيبقى كيرون في داك الخدمة وكيضيع في عباد الله. وهذا الشيء هذا داك ال client اللي يتعامل معاه مزيان، المرة الجاية كيولي يتعامل داك الحريفي مع الناس خايبين على اساس هاد البلانات. اذا اغلبية ديال الناس ساهل باش يبدل رايه، خص يجي عنده شي صاحبته ولا صاحبه ولا الى اخره. وهادو انواع كثيرة من الناس، فهمتي؟ الا خدمتي مع المراة كيجي الراجل كيعطي plan اخر، كتولي انت اللي ما مزيانش. الا خدمتي مع الراجل كتجي المراة كتولي انت اللي ما مزيانش، فهمتي؟ الا خدمتي مع الاخت مثلا ولا الاخ ديال شي واحد، كتجي المعنية بالامر ولا كيجي الاخ ديالها وكيتقلبوا. الحاجة الوحيدة اللي ما كيعرفوش الناس، الحاجة الوحيدة اللي ما كيعرفوش الناس ان اخي العزيز باش تستمر الاحترافية كتستمر بواحد الحاجة ديال دوك الحريفيه. البلايص اللي كيخدموا عندنا كنحاولوا نحييوهم، فهمتي، نحييوهم ما نقتلوهمش. كيفاش ال plan؟ دابا انت واحد السيد دار معاك واحد ال plan، سطرك في ورقة، ياك؟ ودار معاك هادي هنا وهادي هنا وهادي هنا وهادي هنا، فهمتي؟ جيتي انت لقيتي هذاك ال plan، ياك؟ عندك واحد الحريفي درويش ولا عندك واحد الحريفي ما ولا واحد الشركة ما كيتسوقش لك، بحال بحال، حيت كاينين الناس اللي ما كيتسوقوش، فهمتي، الخدمات ديالو. غتقول لي الشريف السلام عليكم. وعليكم السلام. داكشي اللي درت معاك كتشهد على راسك حسن ما غدا قدام الله غيشهد فمك فوق وودنك فك. كتشهد على راسك، كتقول لي داكشي اللي درت معاك اسيدي درتيه، وانا دابا بغيت هاد ال plaque هادي نجيبها هنا وهادي نجيبها هنا، انا مستعد باش نخلص، مستعد باش نخلص. بشحال غيتقام عليا هادشي؟ يعني داك الحريفي ولا داك ال client، داك الحريفي ولا داك الشركة، الا كان غيقول لك 3000 درهم غيولي يقول لك 1500 درهم، فهمتي؟ عكس الا بقيتي كتبدل ليه يقول لك الشريف واش داكشي اللي درتو وتعطيني 60000 ديالي، فهمتي؟ العكس، وكتخليه حي. مشيتي دابا لعند واحد مول recharge ولا عند واحد مول شي حاجة ولا عند مول commande، وقلتي ليه النمرة واش صيفط لك recharge 500 درهم recharge. هاد 500 درهم recharge غلطتي غير في ديك النمرة ديال الاخرى، بلاصة 4 داكشي الواحد ولا بلاصة واحد غلطتي رملة. هو دار confirmer مشات، واش كيرجع لك 500 درهم؟ كتقول لي انا راه غلطت، كان خاصها تكون 6 بلاصة الواحد. والله ما يتعاتق معاك حيت déjà مشات. كذلك هو مثال السلعة، باش كنقطعوا حنا السلعة وداك الشيء، واخا يقول الناس دير اللي بغيتي، دير اللي بغيتي، ما كنخدموش بها حنا نهائيا. علاش؟ حيت ما كيكون عندنا حتى شي دليل عليها. كنخدموا بكل حاجة في بلاصة، سواء ال audio ديالها ولا مثلا التصويره ولا شي حاجة بال justif، كيكون عندنا justif ان درنا هذاك الشيء حيت بغيتوه لينا نتوما. اذا كتجبد 500 درهم اخرى وتعطيها لمول ال recharge وتقول لي بلاصة 6 دير الواحد، مهما كانت كيقولوا لي العملة ديال داكشي ديال اللي درتي انت، شارجيتي 100 درهم كتجبد 100 درهم اخرى وتقول لي دير بلاصة 6 الواحد. كتجبد 1000 درهم وتقول لي دير بلاصة الواحد 6، وتقدر تبدل رايك وتصيفط لكاع النوامر recharge، وتقدر تبدل رايك 100 مرة و1000 مره، ما كاينش غرام في المشكل. وقت ما يجي عندك شي واحد للدار تبدل مثلا les spots ديرهم تريا، وتريا ديرها spot، وكوزينه ديرها حمام، وحمام ديرها كوزينه، plaque ديرها l'évier، و l'évier ديرها فران، وهادي je sais pas. المهم تبدل اللي بغيتي، ضرب يدك لجيبك وخلص، حيت غدا قدام الله غتخلص. اللهم دابا ضرب يدك لجيبك وخلص. مهم هاد القضية هادي. الحاجة الثانية اللي هي مهمة بزاف، شي واحد باش كتخدم ليه شي خدمه، انا كنقول لكم اغلب ال clients ما خاصوش حريفي مزيان، فهمتي؟ اغلب ال clients الا من رحم ربي. خدمتي شي خدمة وجات واعرة زوينة impeccable، بهرات الناس، وهادو غير التجارب الشخصية انا كنهضر عليهم، بهرات الناس، فهمتي؟ بمعنى ان اللي جا كتعجبو حمامات ولا كوزينات ولا je sais pas، كتجي الخاله، العائله، الاخت، الخال، اي واحد كيجي كتعجبو مباشرة. من بعد هادشي شنو كيقول؟ فهمتي؟ كيقولوا هذوك l'invité، هذوك اللي جاو ولا دوك la famille، كيقولوا بشحال صايبتي هادشي؟ كيقول يا ودي راه صايبتو لنا داك السيد مثلا 3 المليون، 3 المليون كيكون فيها السلعه، الخدمة فيها كلشي، رشاشه 70000، لا ال cuvette مثلا 100000، لا كذا، لافابو 80000، وانت غادي طالع. كيقولوها بزاف، واو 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 واو. دابا ال client، اغلب الناس مغاربة كيقارنوا الحاجة المزيانه، ياك؟ الحاجة مزيانه مخدومة واعره، ياك؟ مقارنة انها غالي، مخدومة غاليه. شي واخا ما كيعرفش هو شنو مخشي تما ولا شنو كاين تما. شي والو، والله يجعلك اخويا الحريفي ما تخدم ديك الخدمة فابور، تمشي تشري مع السلعة وجيبها تلصقها. انت خدمتي غالي بزاف، غالي لواحد الدرجة ما كتصورش. هادشي كيوقع للحريفي امتى؟ كيوقع للحريفي باش كيكون مصالح مع موالين الدار وكيخدم لهم واحد tranche وبغى يدوز tranche اخر. مازال مثلا كيخدم الدار الاولى وبغى يدوز الدار الثانيه، ولا يخدم الحمام ويدوز الباقي ديال الدار. كيقول ليه، عيطوا لي ناس شخصيا، قالوا لي السلام عليكم، قلت لكم ما عندكم شي، قلت لي شكون غبرتوا عليا ملاحظه؟ قال لك لا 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 لا، داك الشيء واعر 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 واعر. قلنا له ها مرحبا سيدي. قال لك ولكن الثمن اللي درتي معاهم بلاصة فلان فلانيه راه غالي بزاف، داكشي معاهم 4 المليون ونص غالية بزاف. قلت له راه فيها السلعة والخدمه، ما فيهاش السلعه، ما فيهاش الخدمه. قال لك شوف شوف غنقص لهم. شنو سولتو انا السؤال، شنو الثمن الحقيقي ديال الخدمه، ديال ديك الخدمه؟ قال لي ما عرفتش، غير الا كانت شي خدمة زوينة غاليه. يعني الا عنده شي لعيبة اخرى كيضطر داك السيد اللي خدمتي ليه خدمة واعره، ياك؟ كدير معاه الثمن في بلاصة اخرى، كيجيو هذوك العائلة كاملين كيقولوا شي غالي بزاف، فهمتي؟ كيجي داك client اللي هو اصلا انت client ديال مثلا انت هو انت حريفي ديالو مثلا، و client كيعيطك فيما كنتي كتقضي ليه غرض، كيقول شوف والو مثلا 4 مليون ونص غتخدمها ليا ب2 مليون ونص. كتقول ليه الشريف الله يعاوننا ويعاونك، فهمتي؟ ما يمكنش واحد غيقول 4 مليون ونص وغيحيد مليون، ما يمكنش، ما يتقبلهاش العقل. الا حيدتي مليون بمعنى راك كتشري على السلعة كاع ما عديها، حتى transport ما فيهاش. شنو كيدير client؟ كيعاود يقول لعائلته واش كتعرفوا شي واحد؟ فهمت؟ باش كيعرفوا شي واحد، كيجي عند شي واحد اللي كيجيهم شي واحد اللي اصلا ما غيخدمش ليهم مزيان، فهمتي؟ ما غيشريش ليهم نفس السلعه، ما غيخدمش ليهم مزيان، ما غيخدمش الروينه. اذا العامل لانه خلى دوك الناس ما يخدموش مزيان الخدمات ديالهم كاملة هو انه باش كانت ال résultat واعرة تشاوروا مع ناس عجباتهم ولكن الثمن غالي. باش كتسولهم شنو هو الثمن اسيدي الحقيقي ديال هاد مثلا مرسيدس كدير 140 مليون، كيجيبها لك شي واحد كتقول واه تبارك الله ما شاء الله ما شاء واعره، فهمتي؟ وما شحال تكون دايرة 140، واو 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 تعدى سيدي 16 مليون اصاحبي، واو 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 واو، خذ خذ داسيا، خذ داسيا واعرة واعره، بس عرفتي واحد الطوموبيل ما عرفتش سميتها، الداسيا واعرة 4x4 كاع دايرة 30 مليون. يعني وكيحيدك من الجمالية وكيحيدك من les travaux professionnels، ياك؟ انت كمول الدار، وكيدخلك للعربازه. والدليل. هو انه داك الحمام اللي صيفط لكم كتلقى ناس، الدليل هو واحد الحمام غنمشيو ليه اليوم في الدار، واحد الدار غنمشيو لها اليوم وحمامها بدا المعلم وجاب الزليج ودقدق وداك الشيء ولصق، ومول الدار باقي كاع ما سكن فيه، ما عجبوش وغيدقدقو، باقي ما كملوش اصلا. اذا دابا ال client اللي نرتقي ان الا كنتي انت خبير في شي حاجه بامكانك ما تقول غالي ياك، وتعطي الثمن الحقيقي ديالها، وإلا ما قبلوش الناس الثمن الحقيقي ديالها تجي تخدمها. هادشي اللي كنديرو حنا في اليوتيوب، كنعطيو استشارات وكنعطيو اثمنه حقيقيه، وإلا ما خدم لك حتى شي واحد كنجيو كنخدموها لك. فهمتي؟ هنا فين كنخليو واحد ال métier في بلاصه. تحياتي لكم الخوت، سمحوا لي الفيديو راه طويل شويه. غنشوفوا ان شاء الله عما قريب، غنحط لكم واحد الخدمة زوينة غزاله ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما تنساوش ديروا واحد ال like، واحد ال abonné، وخليو معكم واحد ال commentaire زوين.